محتارين تعملوا غدا ايه او عشاء ايه، والولاد نفسهم ياكلوا حاجة من بره؟ تعالي اقولك على احلى فطيرة شرقي او بيتزا او كريب، اعتبريها زي ما انت عايزة. هنعمل حاجة موفرة جدا وطعمها لذيذ جدا، ومش هتكلفنا اي حاجة خالص. بلفة جلاش هنعمل الحلويات دي مع بعض. اهلا بيكم في قناة المتواضعة طبخة وشنطة مع هبة. يا رب قناة تكون خفيفة على قلوبكم، ما تحرمش من الكومنتات ولا اللايكات بتاعتكم. خليكم معايا بقى لاخر الفيديو، واللي ما اشتركش في القناة يشترك معايا ويفعل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. واللي لسه ما تابعنيش على صفحة طبخة وشنطة اتمنى ويشرفني انه يتابعني، ولايك وشير كتير عشان خاطر فيديوهاتي توصل لاكبر عدد ونقدر نستفيد من بعض. نسمي الله ونصلي على الرسول ونشوف هنعمل الجمال ده ازاي مع بعض. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أول حاجة أنا معايا خلطة التوريق، لبن وزبادي ونص معلقة بيكنج باودر ومعلقة سمنة، وهنبهر الكلام ده حلو قوي زي ما احنا عايزين، فلفل اسود وملح والبهارات اللي انتوا عايزينها. تمام، بسم الله ما شاء الله. معايا خضار، اي خضار عندك، فلفل الوان، طماطم، ده اللي كان متوفر عندي واستخدمته. صينيه ادهنها من خلطة التوريق اللي احنا عملناها مع بعض. معايا لفة جلاش زي ما انتوا شايفين كده. هبتدي افرد كل ورقتين في ارضية الصينية واحط عليها خلطة من خلطة التوريق دي زي ما انتوا شايفين كده. موضوع بسيط خالص مفهوش اي حاجة. ما بين كل ورقتين والتاني هعمل خلطة التوريق دي. وطبعا عشان هي صينية مدورة مش مستطيلة، انا مطلعة اللي فاضل من الورق بره الصينية، وهنلمه دلوقتي بعد ما ادهن خلطة التوريق دي، وهتشوفوا ازاي دلوقتي. بصوا كده معايا. اول حاجة هحط الخضار بتاعنا، دي طماطم وفلفل اخضر، عنديش فلفل الوان، اللي موجود عندي حطيته في قلب الصينية دي عشان نلم الدنيا كده. وكانت عشوائية تحفة وطعمها كان لذيذ جدا. تمام كده اللي موجود عندك. وكان عندي عصاج لحمة مفرومة حتى حطاه في كيس من كتر ما هو يدوبك ما يجيش معلقتين. افتكرته كده وانا بحط الخضار حتى هو مجمد اهو، هنزل بيه. شوفوا الكمية قد ايه، قليلة جدا. تمام. واي ميكس جبن بقى عندك، موتزاريلا، شيدر، اي حاجة عندك. تمام كده. ابتدي بقى الم الورق اللي بره ده كده اهو، وادهن برضو خلطة التوريق، وابتدي احط الطبقات اللي بعد كده برضو بنفس الفكرة. فيش اسهل من كده ولا ابسط من كده ولا ارخص من كده واوفر من كده. خلصنا كده الصينية بتاعتنا ولمينا الاطراف كلها جوه ودهنا برضو. ابتدي بقى اقطعها زي ما انتوا شايفين كده. وعندي شوية لبن وبيضة، انا محطتش بيضة في خلطة التوريق بصراحة. تمام. بس صينية كاملة متكاملة. ندخلها الفرن مع بعض وهتطلع بالجمال والحلويات اللي انتوا شايفينها دي. والله العظيم طعمها مش فاهمة، حساها فطيرة، حساها كريب في نفسها كده. انا من الاخر كده الصينية دي ما قعدتش واتنسفت. الله اكبر، كانت تحفة وطعمها لذيذ جدا. يا رب تكون عجبتكم، ويا رب قناتي تكون عند حسن ظنكم، والف هنا وشفا، والسلام عليكم.